እንዴት ናችሁ የአገሬ ልጆች? ሰላም ናችሁ? ለነገሩ ምን ሰላም አለና ምን ሰላም አለ? ሰላማችን ወሰዱት። እኔ አሁን መናገር የምፈልገው በአረብኛ ነው፣ በአማርኛ አይደለም። ትንሽ እንኳን ቢሰሙን ማለት ነው። እና 30 ኢትዮጵያውያን ብቻ አይደለም ያረዱት፣ ሙሉን ኢትዮጵያ ነው ያረዱት። ሙሉን ኢትዮጵያ ነው ያቃጠሉት። አላህ ያቃጥላቸው፣ አላህ ያቃጥላቸው። ምን ይባላል ሌላ? እና ወገኖቼ ለሟች ቤተሰቦች መጽናናትን እየተመኘው ትንሽ በአረብኛ ልበል። انتو ICC، ICC، اسمك ICC، يا حيوانين، يا مجرمين، انتو مش بني آدم، انتو مش بني آدم. الله لا يوفقكم. اخواننا هذول اخواننا، ليش هيك سويتوا فيهم يا حيوانين؟ الله لا يوفقكم، الله يحرقكم بالنار ان شاء الله، ان شاء الله جهنم بس لكم ان شاء الله. والله العظيم انا مسلم، انا مسلم، بس حرقتوني اخواتي، اخواتي قتلتوهم اخواتي. الله لا يوفقكم، الله لا يسامحكم، قتلتوا لي اخواتي. نحن حبشيين والله، نحن حبشيين، مش زي غير الناس. لا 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 لا، نحن مسلمين مسيحيين والله، نحن واحد والله، بنأكل سوا بنشرب سوا. نحن ليش هيك تسووا فينا؟ ايش ذنبهم هذول؟ ايش ذنبهم؟ ايش ذنبهم؟ ايش سووا فيكم يا حيوانين يا مجرمين؟ والله ما لهم ذنب شيء. ايش دخلكم؟ هن مسيحيين ولا مسلمين؟ ايش دخلكم؟ ايش دخلكم؟ الله لا يوفقكم، الله لا يوفقكم. نحن حبشين والله، دمنا غالي والله، دمنا غالي يا حيوانين. ليش هيك تسووا فينا؟ ليش؟ ايش ذنبهم؟ ايش دخلكم؟ هن مسلمين ولا مسيحيين؟ ايش دخلكم؟ دخلكم شيء؟ انتم مش رب العالمين. بكرة رب العالمين بيحسبنا، كله في حساب، كله مسلم مسيحي في عنده حساب. انتوا ايش دخلكم؟ ايش دخلكم تذبحوهم؟ ايش دخلكم تقتلوهم؟ ايش ذنبهم يا مجرمين؟ انتوا مش بني ادم، انتوا شيطان والله، انتوا شيطان. الله لا يوفقكم، الله لا يوفقكم. مش بس 30، بس مش بس 30 قتلتوا، قتلتنا كلياتنا. لا كل إثيوبيا ذبحتوا، ولا كل إثيوبيا، كل إثيوبيا زعلان، كل إثيوبيا محروق. الله يحرقكم، الله يحرقكم إن شاء الله. نحن حبشيين. نحن حبشيين، مش زي ما انتوا تفكروا. لا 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 لا، مسلم كريستيان نحب بعض. أنا هلا مسلم، اسمي إكرام، بس ما شفت ولا مرة، ولا بالحديث ولا بالقرآن اقتلوا مسيحيين، اقتلوا أي شيء تاني دين عندهم. ما بيقول قرآننا، ما بيقول، ما بيقول قرآننا مالنا، ولا ما بيقول، ولا ما شفت بالحديث ولا ما شفت بالقرآن. انتم مش مسلمين يا حيوانين، انتم مش مسلمين. لا والله مش مسلمين انتم. تقولوا نحن مسلم، كذابين انتم. كذابين، انتو مش مسلمين، الله يحرقكم، انتو مجرمين، انتو مش بني آدم، انتو مش بني آدم. الله لا يوفقكم. اخواتي حرقتوا لي اخواتي، قتلتوا لي اخواتي، ذبحتوا لي اخواتي. نحن حبشيين مش هيك، نحن حبشيين مسيحي مسلم، ناكل سوا سوا، نشرب سوا سوا، والله ما بنشوف، والله مش مفكرة انتو يعني. الله لا يوفقكم. ايش بدي احكي كمان، ما بعرف. الله لا يسامحكم، بس الله لا يسامحكم. بتشوفوا بكرة، بتشوفوا بكرة يا حيوانين، بنجيكم جايكم. حبشة بطل، حبشة والله بطل، كله مسلم كله مسيحي بطل. ايش ذنبهم هيك تسووا فيهم يا حيوانين؟ ايش ذنبهم؟ ايش سووا فيكم؟ الله لا يوفقكم، الله لا يسامحكم، ان شاء الله جهنم حمراء. حتى حيوان اللي وقت بده ياكل لحم يعني ما بيعمل هيك. انت بتاكلوا مع البني ادم لحم يا حيواني يا مجرمين انتو. والله حرقتونا، والله حرقتونا، والله ذبحتونا. مش 30، كلها إثيوبيا اللي ذبحتوها، كلها إثيوبيا اللي ذبحتوها حرقتوها. الله لا يوفقكم، الله لا يسامحكم. بس مش مشكلة، بتشوفوا بكرة احنا حبشين ايش بنسوي فيكم. بتشوفوا بكرة يا حيوانين يا مجرمين، بتشوفوا بكرة ايش نسوي فيكم. نحن حبشيين كلياتنا مسلمين مسيحيين، كلياتنا بطل، كلياتنا بطل. الله لا يوفقكم، حرقتونا قلبنا، حرقتونا، حرقتونا. الله لا يسامحكم. ايش بدي احكي ما بعرف. الله لا يوفقكم والله العظيم. ما بيقول رب العالمين اقتلوا الناس، والله ما بيقول. بس انتوا بتلعبوا باسم مسلم، انتوا مش مسلمين. لا والله مش مسلمين يا حيوانين. انتوا ايش دينكم؟ ايش دينكم؟ الله لا يوفقكم، الله لا يرحمكم، الله لا يسامحكم. بتقولوا احنا مسلمين، انتوا كذابين، انتوا كذابين. حرقتونا، حرقتوا كلها اثيوبيا، دمعتوا كلها اثيوبيا. الله لا يوفقكم، الله لا يوفقكم. بقول لكم شيء يا مجرمين، نحن حبشيين مسيحيين مسلمين، نحن كلياتنا زي اخوات، زي اخوات والله نحن اخوات. ايش دخلكم؟ ايش دخلكم فينا؟ ليش هيك تسووا؟ ليش هيك تسووا؟ الله لا يوفقكم، الله لا يوفقكم، الله يحرقكم بالنار إن شاء الله، الله يحرقكم بالنار إن شاء الله، إن شاء الله جهنم حمراء، إن شاء الله جهنم حمراء. حرقتونا، ذبحتونا. من وقت ما سمعنا هذا خبر، هذا أخبار، والله ذبحتونا كلياتنا إثيوبيين، مش بس 30، مش بس 30، كلها إثيوبيا اللي ذبحتوها. الله لا يسامحكم، الله لا يوفقكم، الله لا يوفقكم. إن شاء الله بتدخلوا جهنم بكرة، إن شاء الله تشوفوا، إن شاء الله بتشوفوا بكرة. انتم مش مسلمين يا حيوانين، انتم مش بني آدم. الله لا يوفقكم، الله لا يسامحكم.